ميمه ديما كتجي في 4 الصباح، الفجر قبل الفجر مورا الفجر، المهم كيطلق على العساس ديال الحوم ديال ديك العماره، ديما كتلاوح عليه، هو اللي كيشد لها في يدها حتى كيدخلها للدار. واحد النهار جات كعاده فتحات له دخلها حتى للدار، ملي دخل يضرب عينو كيبان له واحد الكفر عامر فلوس، نقدر نقول لكم شي 100 مليون زباب ديال الفلوس. هاد العساس دورها مع راسو قال باي باي الفقر. هنا اللي غادي نتعرفوا على هاد القصه، شوفوا واش هاد العساس الحياه ديالو غادي تولي الافضل او لا الحياه ديالو غادي ترجع للجحيم. هادشي اللي باغي يدير وهادشي اللي فكر فيه، واش بالصالح ديالو ولا غادي يندم على الحياه ديالو. وقبل ما نبداو بغيتكم ديرونا شي كومونتير، شي لايك، تابوناو في القناه او في الفيسبوك الا كنتو متبعينا سواء في الفيسبوك او على اليوتيوب. هاد السيده كانت مزوجه بواحد الراجل اللي هو غني، يعني واحد السيد اللي هو بوكو حبه. وهاد السيد هذا مات، وقعت له حادثه وخلى له واحد الوليد، وهاد الوليد هذا بقى عايش على برا والسيده عايشه في المغرب. هاد الولد يعني بقى خدام كيصيفط لها الفلوس، واصلا السيده خلى لها الراجل يعني الفلوس، الديور، عندها المحلات، التجاره، بزاف ديال الحاجات. السيده ما محتاجاش الفلوس دير شي حاجه اللي هي خايبه ولا مهم الله اعلم. ولكن هاد السيده هادي خصها باش تلهى مع راسها، وخصها شي حاجه اللي تونس بها. شنو هي الحاجه اللي طاحت بها؟ هي طاحت على لي بواط، انك تمشي تسكر وتنشاط وتدوز الحياه ديالها في النشاط، حتى كتجي ديما كتجي كاو تكنيك، ديما كتجي وكتجيب معاها طبيعه الحال. نتوما عارفين لابواط الشطيح والرديح، ايوا كتجيب الخير والبركه كتجي للدار. وديما هاد العساس هذا كيتعرض لها، هو اللي كيوصلها للدار. نهار تلاقاها كاو تكنيك، يعني الركابين ديالها ما بقاوش قادرين يهزوها. علاش؟ لان ديما مولفه كتشرب، ولكن هاد المره هادي صافي ما قادراش تنوض على رجليها. والعساس هو اللي وصلها للدار، قالت له سير للطوموبيل راه نسيت البسطام ديالي تما. مشى جاب البسطام وقال مع راسو بلاتي نفتح هاد البسطام بعدا نشوف شنو فيه. فتح البسطام لقى غير الزراق وحده على وحده. تما بدا الشيطان كيغر العساس، قال هاد السيده سكرانه دابا، وهنا في البسطام ما يزيد من 1 مليون. الا هزيت واحد 10,000 يعني حد ما يسيق الخبر. السيده الصباح فاش غتصحى غتقول الا كانت حاسبه الفلوس غتقول يا اما خلصت شي حاجه وما كنتش في الوعي ديالي، ولا المهم جبد واحد 10,000 هو يضربها في الجيب ديالو، هو يطلع عند السيده. وصل للبسطام، وهذا السيد هذا اللي هو الكونسيرج ديال العماره اللي هو غادي نسميوه محمد، والسيده اللي غادي نسميوها خديجه. وهاد خديجه هادي ملي وصل للبسطام هي غتفتحو، وبقات حسبات الفلوس ولقات واحد 10,000 ناقصه. قالت له السي محمد انا راه غير القلب، علاش هزيتي قدا وقدا وانا تايقه فيك. وهاد الناس العماره كاملين تايقين في ديك العساس ان كاين الناس على برا ماشي سكن اقتصادي، راه ديك العمارات اللي هما ساويين فيهم الناس برا، الناس يعني عايشين في خارج المغرب كيخليو له السوارت المهم ديك العساس صراحه الله ان الثقه الناس تايقين فيه في ديك العماره، كيتهلاو فيه تداور العالم. المهم السيد كلشي تاق فيه. وقالت له هادشي هذا يا سي محمد انا بغيت نتيستيك واش انت بصح معقول، انا مرات الراجل راه انا في هاد العماره كلشي كيتيق فيا، كلشي عارفني كان سوا. دابا انت ما صدقتيش، الثقه ديالك كامله كفستيها. قال لا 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 خديجه راه كدا راه. قالت له قلت لك انا صافي قلب وجهك. السيد دار ومشى في حاله وما عرفش باش تبلا. يعني السيد ندم على شنو دار. السيده كانت تايقه فيه وكتيستيه، يعلم الله كانت باغي تقرب له شي حاجه اخرى اللي هي يقدر يصوبي بها حياته. ايوا صافي ومشى. السيده كملت الحياه ديالها كيف العاده، كتمشي كتسهر كتقصر حتى كتجي كتبدا تلاوح عاود في الدروج، حتى كيحاول يهضر معاها هي ما كتبغيش تهضر معاه، حتى كتلاوح عاود حتى كتدخل فحالها للدار كيف العاده. السيد بقى حتى عيا ما لقى حتى شي حل، وهي اللي كانت كدور معاه في ديك العماره حيت هي اللي دايما تما منزد اوروبا راه
كيكونوا غير من الصيف للصيف، يعني العماره كتكون خاويه. المهم عيا ما يفكر السيد تقطع عليه المصروف صافي بدا كيتزير، فكر حتى عيا قال غادي نمشي نتقدم ليها نقول ليها ودي راه وقعات، راه فعلا هزت لك 200 درهم، راه الغالب الله، راه الله كيغفر ان الله غفور رحيم. يعني اما عاد العبد يعني على الله عل وعسى ان تسمح ليه وتغفر ليه ونكملوا الحياه ديالنا كيف ما هي. ما سيدي السيد مشى عندها قال لها ودي شنو كاين وشنو كاين، واصلا كانت ماجيه شاربه وضاربه القريعه عاود. ايوا بقى عليها انا كدا، راه ما كنتش ناوي، راه غير دخل عليا الشيطان، راه انا كنت غنرجع لك، انا كنت شفار، كون هزيت لك الفلوس كاملين، كنت قلبت عليك، كون كدا وكون هادي. وانتم كتعرفوا الانسان ملي كيضرب القريعه راه كيكون حنين وهادي. ايوا السيده صافي تصالحت معاه، سمحات له، قالت له واخا ماشي مشكل، ولكن المعامله ما بقاتش بحال كيف ما كانت. السيده ملي كيبدا يتعرض لها الطريق كيوصلها، غير الا ما شداش مزيان ولا شي حاجه كتقول لي يا الحمار علاش طلقتيني، يا الحمار علاش كدا. مهم المعامله ما بقاتش كيف ما هي في الاول سيدي. مهم القضيه مستمره. واحد النهار هي تجي عاود كاو تكنيك، وصلاتو عطاتلو السوار، قالت له بلاصي طوموبيل ويلا وصلني. مهم الثقه ديالها رجعت بحال الاول تقريبا. ايوا وصلها، هو كيدخل كيلقى السيده طايحه كاو، هو كيبان له واحد الكفر اصلا نساتو تما باقي مفتوح فيه واحد 100 مليون عاش يعني منزله. هو يقول ياك ماشي قلب هذا عاود تبلوكا. فكر حتى عيا هو يهبط بحال كيفكر هادشي كامل عمر عينو شافتو. دابا منين جابت هاد الفلوس كامل؟ قال مع راسو انا قلت غيكونوا الفلوس عندها في البنكات، عندها زعما غير المشاريع، ولكن السيده عندها الفلوس في الدار منزلين كيفاش. ولكن ملي شفت هادشي كامل قدام عيني، يعني هاد السيده غادي يكون عندها اكثر من هادشي هذا كامل. نتوما عارفين طبيعه الحال ملي السيد بدا كيفكر في الوضعيه، وهذا هو الخدمه ديال الشيطان. هنا فين غادي تبان النتيجه ديالو. وتما بدا طيح عليه واحد الفكره انه باش يديرها على الله وعسى ان تنجح له. قال مع راسو طبيعه الحال ياك السيده انك تجي سكرانه كاو ما عقلاش على راسها، وعلاش ما ندخلش ونشطب ديك الشيء كامل ونخوي هاد البلاد ونضربها بشي حرقه، وشكون غادي يشدني؟ قال مع راسو عاود وعلاش غادي نخوي البلاد، غادي نهزهم وغادي نبقى هنا. ياك السيده كتمشي تضرب القريعه وكتجي غادي يكون دخل لها للدار، زعما غير انا اللي كاين هنا، علاش غادي نمشي نخوي البلاد؟ سيد تبلوكا عيا ما يفكر ويخطط حتى لواحد النهار هو غادي يقرر. اصلا ديك العماره نتوما كتعرفوا الدخلات ديالهم عامرين بالكاميرات، ومهم داكشي راه بروفيسيونيل. سيد قال مع راسو اذا البارتمات ما فيهمش الكاميرات، كاين اللي داير الكاميرا كاين اللي ما دايرهاش، الدروج ما فيهمش الكاميرات، بالحق ان الباب ديال العماره ديال السكاني كاين اللي دايرين فيهم الكاميرات. شنو فكر السي محمد؟ فكر باللي ان خصو شي طريقه كيفاش ان تكون عنده الضوبل ديال الساروت، حيت الا دخل معاها وسرق راه هذيك باينه، ولكن خصو تكون عنده الضوبل ديال الساروت باش ان يدخل ويسرق بلا ما تكون هي بشي طريقه اللي تكون ديال مساخط. المهم قال مع راسو الساروت دابا نقدر مثلا ندخلها ونشوف كيفاش نسلت الساروت ونقضي الغرض ونرجعوا لها. ولكن قال السيده تقدر تكون دايره معايا اتونسيون، حيت انا المره اخرى تيستاتني وتقبت معاها الورقه، اذا هاد المره تقدر تكون دايره اتونسيون. شي طريقه اخرى مثلا نقول لها نعمرك البوطه ولا شي حاجه بحال هيدا، راه انا الكونسياج مثلا ديال العماره تعيق ودير معايا التحقيق يجي المخزن وكذا وتبان الهويه ديالي مثلا. فكر حتى عيا قال شنو غادي ندير، علاش كنصعب الامور، غادي ندخل السيده اصلا كتكون كاو طيح في نعاس، وملي غادي طيح كاو وغادي نهز داكشي اللي غادي نهز ونقضي الغرض وغادي نخرج بحالي نسلت. اما بالنسبه للهربه حاله ساهل بالنسبه ليه، غادي ياخذ الفلوس غادي يجمعهم وغادي يمشي يقلب على شي واحد اللي غادي يحرقه للجزائر، حيت الجزائر لا مشى ليها ما غادي يردوه، وغيستغل داك الصراع